شويه بنات بيغشوا بطريقه ذكيه جدا، بيكتبوا على ظهر زميلتهم الاجابه، وأول ما المدرس بيقرب بتخبي كلام بالقميص، واول ما بيرجع بيكملوا غش تاني وبيقدروا يخلصوا الاجابات في نص الوقت بس، والمدرس بيستغرب وبيقول لهم انت اول مره تخلصوا بدري كده، وبتقولوا لكل مجتهد نصيب. وبعد ما زميلتهم بتساعدهم بتشد القميص وبتقول له الكلام اللي على ظهرها، وبتقول انها كانت عايزه تغششنا بس احنا رفضنا. ساعتها الاستاذ بيقول لها انا سقطتك في الماده بتاعتي، وبتزعل جدا من اللي عملوه عشان هم اللي كتبوا على ظهرها. وبعد ما بتطلع بيكونوا فرحانين جدا وبيقرروا يسقطوها في كل المواد، وبيحطوا فلوس في شنطتها. وبعد شويه اول ما بتيجي بتشوف فلوس في شنطتها وزمايلها بيكونوا بيصوروها، وبيدخلوا ويقولوا لها لو ما خلتناش تكتب الاجابه على ظهرك هنوري الفيديو للاستاذ واخليه يسقطك تاني. والبنت بتوافق غصب عنها وبيروحوا على الحمام عشان يكتبوا الاجابه تاني. وفي الامتحان التاني بيفضلوا يغشوا من ظهرها وبيسلموا الورقه قبل نص المده، والاستاذ بيقول انت لسه ما خلصتيش، وبتقول له لسه عشان دي الوحيده اللي بتحل بمجهودها. وبعد ساعه نتيجه الامتحان بيطلع وبيقول لهم كلكم سقطتوا ما عدا مي، وكلهم يكونوا مستغربين عشان اشهر واحده في المدرسه هم اللي غشوا منها، وبيقول لهم عشان الاجابات كلها طلعت غلط ما عدا بتاعت مي، وكلهم بيتصدموا لما بيعرفوا اللي عملته معاهم. لو شايف انها عملت الصح دوس لايك.